le plan كيما يقول لك volonté، parce que les joueurs راهم عندهم ضغوطات كبار. والله غير كيما يقول لك يا حليل يا حليل، parce que حنا ال public تاعنا il est exigeant و la JSK راهي تعاني، يعني واحد ما قال le contraire، mais je pense باللي حنا l'objectif تاعنا de donner un souffle لهاد l'équipe باش نسيو ان شاء الله نسلكوها ومن بعد. الله ينورك اختي، merci beaucoup. مبروك عليك، مبروك عليك، وربي يوفقكم ان شاء الله. Ce qui fait حنايا كيما يقول لك هاد la transition هادي elle est difficile. حنا pour nous كيما يقول لك نسلكوا ان شاء الله هاد le club اللي historique et surtout محبوب كاع l'Algérie، كيما يقول لك من بعد حاجة واحدة. والله غير نقول لك حاجه، on a bien joué mais كنا متقلقين، vitesse et précipitation اللي ما دخلناش كيما حبينا انا ومراد، parce que on méritait. كيما يقول لك كان تيرينا les buts بالك en première mi-temps، on a créé des occasions mais ماشي كيما حبينا، parce que le problème il est mental، des fois كاين un blocage اللي عباك يكون داخل ال terrain، parce que نتوما راكم à l'extérieur، صح ça demande le supporter يحب، surtout la JSK يحبوا le beau jeu، les buts بزاف والاخر، mais des fois كاين des rencontres اللي لازم تكاليفيا ولازم تربح des rencontres 1-0 يكفي. شوف هنايا كاين حاجه، هنايا انا تعلمت حاجة في la JSK، نلعب كاع les compétitions malgré الصعوبات تاع هاد السنة في ال championnat. حنايا la JSK علمتنا نلعبوا toujours كاع les matchs sérieux. عندنا le championnat، ان شاء الله on va tout faire باش نخرجوا من هذه الوضعيه، vu quelques résultats اللي قريتهم اليوم. ان شاء الله ان شاء الله une fois يسلك الفريق هذا العام الاخر، من بعد كما نقول لك حضره واحده. تأهل كيما هذا راح يعاونكم في البطولة. يعاون كاع الكره، التاهل هذا يعاون كاع الكره الجزائريه، parce que on a besoin des clubs لما يلعبوا la Coupe d'Afrique يتكاليفياو باش نطلعوا المستوى، parce que هضره زوج ما عندناش كره في الجزائر. ان شاء الله المستوى يطلع بالرجال والخدمه، وكاين des jeunes اللي لازم ثاني تكون عندهم ثقة تاع الناس اللي تخدم عندهم، parce que كاين de bons joueurs لازم تعطي لهم confiance، que public يكون archi content يشوف un jeune joueur، c'est bien pour son équipe ان شاء الله. ان شاء الله des jeunes joueurs. JSK حنايا قمرو تيزي بوالي c'est des joueurs de la JSK يستاهلوا يلعبوا des matchs، ولا بين ويقعد هكذا يريح يلعب. Bien sûr كي يدير un bon match حنا نزقيو عليه، وين يغلط وننكوراجيوه وين لازم، mais on a besoin كيما نقول لك des jeunes joueurs اللي عندهم un talent. وعلاش لا ما نديرهمش la chance؟ Parce que la chance انسان في الدنيا هذه مجموع، واحد jeune لازم يدي la chance ديالو في ال football، في خدمتك، في n'importe quel domaine، sinon impossible ربي يشعل لك شي. Parce que هذا هو الروح ديالنا، الفريق قاعد معنا durant la saison، parce que c'est à eux اللي حيجيبوا les points اللي قعدوا. حنا صح حنا on est un plus sur le terrain، نكونوا ان شاء الله on va faire de notre mieux، ان شاء الله on va mouiller notre maillot jusqu'à la dernière seconde. C'est à eux de ramener les points و ça fait plaisir كي تشوف. La victoire هذه كانت très importante، بالك تعطيك دفعه في ال championnat. Bien sûr, c'est une victoire تسمى جات après match درنا un bon résultat. Match retour صح c'est un score piège.